مين قال ان البرياني الحلو لازم يكون من المطعم؟ والنهارده هنعمله مع بعض بالجمبري. هضيف عليه كزبره وفلفل كشميري وتوابل برياني، كمان معلقتين كبار من الزبادي ومعلقه صغيره من الصلصه. والمكون السري هو معجون التمر الهندي. ضفت توم وجنزبيل فريش وملح، وبقطع كزبره فريش شويه حلوين هيكملوا معانا باقي الوصفه. هاخد منهم شوية واضيف عليهم نعناع فريش متقطع، معلقتين كبار من البصل المحمر، وبقلبهم مع بعض وبسيبهم في التتبيلة لمدة من نص ساعة لحد ساعة. بعد كده بضيف زيت زيتون في الطاسة وبنزل عليها ببصل متقطع قطع صغيرة يدبل كده، وبعد كده بضيف معلقة صغيرة من الثوم ومعلقة صغيرة من الجنزبيل الفريش، وعليهم طماطم متقطعة. ممكن الطماطم نضربها في الخلاط أو أحطها متقطعة زي ما أنا عملت كده. بعد كده بضيف معلقة كبيرة من معجون الطماطم، وعليهم توابل برياني وفلفل كشمير، رشة فلفل أسود ونعناع وكزبرة. بقلبهم كويس مع بعض. ضفت كمان كزبرة ناشفة وكمون. بعد كده بنزل بالجمبري واضيف عليه عصير ليمون وكريمة جوز هند. وفي الوقت اللي بيستوى فيه الجمبري بسلق الرز. بضيف للمية ورق نعناع وشوية من الكزبرة، ورق لورا وحبهان، وبملح. وبعد كده بضيف شوية من الزيت وبضيف عليه رز بسمتي يكون مغسول ومنقوع لمدة نص ساعة. بسيبه يستوى 3/4 سوا. دلوقتي بقى الفقرة المفضلة بالنسبة لي، بضيف طبقة جمبري وعليها طبقة من الرز، بحط رشة بصل محمر ورشة كزبرة ورشة نعناع، وبفضل أكرر الطبقات كلها. وعلى الوش خالص بضيف صوص من الجمبري وعليه منقوع زعفران، او ممكن لو عندك الوان طعام بندوبها في شوية مية وبحطها على الجنب. بس كده. بحط بصل محمر وكزبرة ونعناع وقرنين فلفل حامي وبسيبهم على نار هادية لمدة ربع ساعة. بعد لما استوت خالص باخد الطبقة اللي على الوش عشان نحطها على طبق التقديم من الوش. وبكده نكون عملنا ألذ برياني. اعملوا حفظ للوصفة واعملوا لها ريبوست عندكم عشان توصل لها وقت ما تحبوا.